صح عيط لي مدوار، je l'ai remercié، يعطيه الصحة. حنايا كانت كيما قال كاينه حاجة يعني ما كاش بيناتنا قتيله ولا كاينين، الحمد لله كاين une réconciliation تندات بينه وبيني. يا خويا سمح سمح. حما ثاني عيط لي، je lui ai souhaité les bienvenus، ما جاش. Sinon on n'a aucun problème، tout le monde، tout le monde. يا خويا حنايا رانا في الخدمة، الرياضة الجزائريه، nous sommes là pour le football. ما جيناش حنايا باش ندبزو ولا باش ناخذ. On aimerait bien اليوم نقعدوا كيف كيف، اللي ربح مبروك عليه، on se touche la main comme ailleurs.